Amici، باش نقربكم من الاجواء شوية ديال ميلانو. دابا مثلا الماتش ديال ميلان اليوم، الناس كتخرج بكري، كلشي لابسين تونيات، كيمشيو يفطروا في القهوه، يتغداو ويشدوا الطريق لل terrain. يقدروا يمشيو على رجليهم، يقدروا يمشيو في المركوب. المهم النهار كيكون ديال الميلان مثلا. ودابا الفرق بين الانتر ميلان و اسي ميلان هي هاد اسي ميلان ديال الاجانب، ديال ولاد الشعب، وانتر ميلان ديال دوك اللي مكحلين، يعني الناس ديال ميلانو اللي لاباس عليهم. ولكن اسي ميلان ديال الشعب كامل. علاش دابا حتى الاجانب اغلبية كيمشيو مع الميلان؟ حيت شعبية بزاف. يا amici، وجا نتوما الله يعطيكم هاد الاجواء شي نهار ان شاء الله. حتى انا كنت بحالكم، كما قلت لكم، كنت كنقولوا سان سيرو ما عارفوش فين كاين، وانا الحمد لله اليوم غندخل ليه في ميلانو. حتى نتوما الله يرزقكم الغربه، والله يرزقكم اوروبا، والله يوصلكم الاحلام ديالكم. كما كنقول لكم ديما، الحياة غير حلم، واي حلم بقدر الله سبحانه وتعالى غتوصل ليه. اي حلم، خاصك تكون نيتك صافيه، وتهلا في والديك، وتخدم على راسك. الله يسهل عليكم في هذا النهار يا ربي، ونشوفكم كاملين فرحانين ان شاء الله في هذا الصباح. Miei amici، انا في سان سيرو، غنلوح واحد ال reel دابا وغنهز ثلاثة الناس من الكومونتيرات، جوج دريات، لا، جوج دراري ودريه واحدة، وغندير لهم dédicace من سان. اول واحد غنبداو به في ال mi-temps الاولى، غنديروا ليه dédicace. إيه، كاع ما غنشوفه. بدر، grande dédicace وتحية خويا بدر اكس 2007 من سان سيرو. تحية لصاحبي ادم، واخا اليوم ما مشيتش معاك لسويسرا انا فرحان، وخاصة انت صاحبي ادم، والله ما مبسوطة ليا اصاحبي. كنشرب مناضه وكنخلص، كنشرب الماء وكنخلص. الله يهديك يا ادم اصاحبي. Miei amici، درت واحد dédicace، باقيين جوج، واحد غنديرو في ال deuxième mi-temps وواحد باش غيسالي الماتش من الكومونتيرات. ميلانو غنبلبلينا. Miei amici، باش نقول لكم واحد القضيه، قسما بالله سان سيرو كنت كنسمعوها في التلفازه في ان سبور. راه كنقول لكم كلشي قريب عند الله. ها سان سيرو، موراتا كنت كنشوفوه في التلفازه فاش كان في اليوفي، فاش كان في ريال، انا دابا كنشوفو مباشره. والله حتى كلشي قريب عند الله، والله يسهل عليكم. Grande dédicace خويا الشيباني يوسف. و grande dédicace الحياة من زاد. Batti 5, eh. Bella palla, bella palla, dai, questa è bella. Раунд с одной головой на весь ребра и одна бела пелена до Miei amici، الناس اللي نسيتهم في الديديكاسات، انا معاكم. انتر ميلان، شي ماتش جاي تاع الانتر، والله تنمشي على قبلكم. المهلوك، ما فهمتش، اليوم ثلاثة المرات وانا كنلقاك كتحل في ال coffre-fort وخارج ساعة ويلا راجع. المهلوك، عرفتي الا بدلتي الموتور، بعتي ال SH وخديتي TMAX، قسما بالله ونجي نهرسك. Miei amici، الاحساس ديالنا ما كيخيبنيش. 3 ايام والمهلوك كيدور مع عبور عبور. غتفرق عليك المهلوك، غا قاصر المهلوك، باقي ما عندوش العقل عبور. غتمشي تبيع لي ال SH وتاخذ لي شي T-Max عبور، غندعيك. غا قاصر هذاك، غا ما عنده حتى شي ريال، غا باقي كنتسالو 1,040,000 اللي باقي كنتسالو عبور. انا كنقول لك قدام ميامي شي عبور، فرق عليك المهلوك عبور. خلي لي الدري خدام، وليتي كتجلي هاد الايامات. ولد الحرام وداير نضاضر والكاسكيطه وكيغوت، وعرفتي الدريه تخلعات مسكينه، مشات عندهم رجعت لي الفوطه، قالت لي لا صافي مبقيتش باغي نجي. ما دايرينش هذا في ال contrat. اه والله حتى كيغير، مع بديت كنقاد في ال forme ما تسقطاتش لي دابا، والله حتى كيغير والله. حتى شوف، عرفتي رجلي وبحال شي بليرج لابس الكيطمه فضفضه، عرفتي مع كيجي البرد كيديها وكتلصق ليه على رجلي بحال الجعصيه. كيطمه هي الصوفيطه. عرفتي ما عنده 44 ورجلي باقي وقيم وكيبان بحال لابس صباطه. غنخو والله حتى غنخو. قال لي كيغوت بزاف، قال لي وانت انا راه قلت له يا صاحبي راه la salle كامل هرب وكيغوت اصاحبي، عرفتي تيدي واه. واحد جا كيسحب شي واحد طاح عليه شي كيلو ولا ما عرفت، اصابو هاز تيتريني ب10 وكيغوت. حتى 15 غنبقى فوق عندي. اسامه حدك ناري، والله الا حدك. شوف شوف، الله يبارك. اسامه الدركاش حدك عليهم. حتى والله عرفتي راه يعني انا راه صاحبي. عارفك ما واخا عارفك ما باغيهاش. شنو اللي ما قادش الميمه ادم؟ والله ما قاد وصافي يا صاحبي. شكر فيا. وما باغيش ادم والميمه صاحبي، ما تبقاش بزز عليا. غنرجع للفوق. صافي يا صاحبي، المهم باب باب باب. هكا هذا راه ديال العود. مع كيقولوا لي العود. نسينا انا. باب باب باب، هادي نكحلها بهاد في لاصال. كاين الاخر. حتى والله حتى غنكحلها بهاد. الوينات. وكاينش بها في الطاليان. لا دي باش. هادي غنمشي لواحد الدولة ما في خبار حتى واحد وغنديها. قول والله. الله يعطيني شي كسيده حتى غنديها. كاش مغرقني ادم. صاحبي. صافي كاش مغرقني ادم. صاحبي. صافي صافي، بلا ما تزيدني شي 100 اورو. من بلاد. وبلا ما تزيدني شي 100 اورو وما باغيش. خليني يا صاحبي. صافي. تريح يا صاحبي. وصافي على المهم. راني سخي شحال. 100. 100 صافي. صافي. راه قلت لك سخي، كان عليك تطلب اكثر، طيب. يا صاحبي كتمغرقني. سوق يا صاحبي. مياميتش اليوم جيت لواحد من اغلى les salles في ميلانو، قلت لهم انا باغي ندير بروفا، باغي نجرب ولا عجبني غنتقيد فيه، غير باش نجرب. خلصت 200 درهم، حصة ب 200 درهم. شو كندير؟ اخطر la salle شفت في ال première وفي التحت. المهم كيقول لك فاش تدخل، كيقول لك خاصك السبرديله اللي لابس في الزنقة ماشي هي اللي تغيني بها، وخاصك فوطه، اما تبغي تغيني في شي ماكينة خاصك تحط هاد الفوطه. انا دابا والله حتى باقا فيا الدوخه، جاي باش نتغيني وباش نشوف la salle، ساعة عجبني la salle، والله ما بقاش عندي الكانه باش نتغيني، بغيت نبقى ندور نشوف بنادم كيتغيني. ميامي شي الواعره ان بزاف ما كندخل شي la salle بنادم كيبقى كيشوف فيا. دابا الفيديوهات تاعي كاين طاليان اللي صحابهم مغاربة كيتبعوني، وكاين اللي ما كيتبعنيش، ولكن دابا مع كنلوح ريلات والتيك توك كيطلعوا دوك ال viral ولا ما عرفتش كيقولوا لي، يعني كيطلعوا في هذيك المنطقة اللي انت فيها ما كتكون فيه مشاهده بزاف، كيطلعوا لاي واحد، يعني هما كيشوفوني. شحال من واحد كيبقى يشوفني ويقول لي واش انت اللي كدير تيك توك وانستغرام؟ دابا بغيت ندير نضاضر باش نصور لكم كلشي على خاطري، ولكن كيشوفوني في la salle داير نضاضر وفهمتي، يعني يمكن الا شمس لا والو كتجي مغيبه في شكال، ولكن انا النضاضر عندي فيهم الموسيقى. لما كندوز من حداهم كيسمعوا الموسيقى، كيقولوا هادو غنضاضر فيهم لي زياش، ولكن انا غندير نضاضر، ما يمكنش ما تشوفوش معايا هاد la salle. ربي ملي كيبغي يعطيك ولد كاريان وولد الغفلة بفوتي قرعتي تاع الماء. شو la salle كي مداير؟ شو هو مدرقم من الفم. تا شو اللي ما كتحترمنيش وكتقول لي نعطيك 40 باش تحسن طوابقك. شو تا شو la salle اللي كتغير، تا شو النعمة ورايا. شو شو هات هادي ما تعرف تصير زرع. الناس من الصباح هما مقابليني، هما ثلاثة الله ما كيتغيني ومقابليني. كنجي هنا وكنرجع كنلقاهم مقابلين. كيحوموا عليا.